بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم يا أصدقائي؟ يا رب تكونوا في خير وتكونوا في أحسن حال، أنا سمسمة ودي قناتي خير بيوتنا مع سمسمة، يا رب دايمًا الخير يكون مالي بيوتكم، يالّا أنا باشجع كده كل الناس إنها تربي كده في البيت وتملى الخير كده في بيتها، لو ما عندكوش حتى مكان إن شاء الله متر في متر كده تربوا فيه فرختين 3 تربوا فيه بطتين 3 خاصةً قبل رمضان، تعالوا بقى أقول لكم قبل رمضان لو عايزين تربوا بط عشان رمضان ما بيحلاش غير بأكل البط، تعالوا أقول لكم النهارده على نوع جميل ونوع بط حلو جدًا هنتكلم عليه النهارده بالتفصيل. النهارده هنتكلم عن البط المولر أو البط البغال هُم الاتنين نفس الاسم، بكل تفاصيله من عمر يوم لحد عمر الذبح، أو لو أنتم حتى هتعملوه مشروع قبل رمضان يبقى لحد عمر البيع. الناس اللي عايزة تشتري بط لازم تشوفوا الفيديو ده الأول قبل ما تجيبوا البط، لإن في معلومات هتفيدكم جدًا، جدًا عن تربية البط، خاصةً يعني البط المولر أو البط البغال. كمّلوا بس معايا كده الفيديو للنهاية، في معلومات إن شاء الله النهارده هتفيدكم. البط المولر، البط المولر ده أنا باعتبره بصراحة من أحسن الأنواع، يعني نوع حلو جدًا، يعني في ناس طبعًا بتفضّل المسكوفي، بس أنا شخصيًا بافضّل المولر، هو نوع ممتاز، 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 أحسن حاجة نوع ممكن تربّوه عشان تاخدوا منّه وزن عالي، بس في نفس الوقت كمان بيكون في وقت قليل. بناخد منه لحم صافي، هاقول لكم بقى يالّا على كل مميزاته بياكل إيه وبيقعد وقت قد إيه، ولو أنتم كمان عايزين تجيبوا رمضان بُص هاقول لكم كل حاجة موجودة النهارده في حلقة النهارده، بس أتمنى قبل أي حاجة إن أنتم تعملوا لي لايك للفيديو، تعملوا شير كتير عشان غيرنا يستفاد، لإن الفيديو بيترفع باللايك والشير وغيرنا يستفاد بالمعلومات دي، وكمان اللي مش متابعني فايته كتير، يالّا أتمنى كده إن أنتم كلكم كده تشرفوني وتنوروني في القناة وتفعلوا زر الجرس للكل عشان يوصلكم إشعارات بكل فيديوهاتنا الجديدة. بط المولر بقى يا جماعة بَط ممتاز، يعني بجد بَط يعني بُصّوا هو يعني إن كان فيه عيوب، فأنا شايفة إن هي عيوبه مش كتيرة خالص. بُصّوا، أول حاجة البَط المولر ده بيجيب معاكم وزن عالي جدًا في وقت قليل، يعني لو أنتم عايزين تلحقوا على رمضان وما فيش وقت، يبقى هاتوا البَط المولر، بيدّيكم لحم صافي يعتبر إن هو ما فيهوش دهون، عن تجربة، الدهون بتاعته قليلة جدًا، جدًا، طبقة الجلد بتاعته فهي طبقة رقيّقة أوي، أوي، فكده طبعًا يعتبر إن هو ما فيهوش دهون خالص، غير مثلًا البيكيني أو الشرشيري أو الجعجاع اللي هم بياكلوا واللي هم برضه بيتربوا تقريبًا برضه في نفس الوقت وبياكلوا كتير جدًا وبيبهدلوا الدنيا، لكن في نفس الوقت ما بيطلّعوش الوزن ده أو ما بيطلّعوش كمية اللحم الصافي اللي بيطلّعها البط المُلَر. لحم البط المُلَر بتكون يعني قريّبة كتير جدًا من لحمة المسكوفي أو البط البلدي، طبعًا البط البلدي والمسكوفي هُم كينج الطعم، يليهم بعد كده هو البط المُلَر، وعلى فكرة لحمته مش زفرة نهائي زي ما في ناس بتقول، في ناس كتيرة جدًا بتخوّف الناس إنها تجيب وتقول لهم لأ أصل لحمته زفرة، لأ هو مش عارفة بيعمل إيه يا جماعة، لأ ما بيعملش حاجة على فكرة ولحمته زي الفل، وطعم اللحمة بتاعته جميلة جدًا، يعني لحمته تعتبر حلوة، تعتبر حمرا، تشبه كده كتير جدًا إلى زي لحمة الجزار، لإن هي لحمة حمرا نسبة الكوليسترول فيها تعتبر قليلة جدًا، شبيهة إلى حد كبير جدًا بلحمة الجزار، يعني مش زي اللحم الفرنساوي اللي هو لحمته بيضا، فاهمين الفرق ما بين البط الفرنساوي أو البيكيني بتبقى لحمته بيضا، لأ ده لحمته لونها أحمر قريب جدًا من المسكوفي والبلدي، زي ما قُلت لكم كده إن طبقة الدهن بتكون يعني تكاد تكون معدومة، فأنتم كده الوزن اللي أنتم بتاخدوه بيعتبر إن أنتم بتاخدوه لحم صافي، ما بتاخدوش فيه دهون. فهتلاقي طبقة اللحم في الصدر مثلًا أو حتى في الورك طبقة كبيرة، يعني تلاقي قطعة اللحم كده حاجة كده يعني قطعة البطة سواء الصدر أو الورك هتلاقيهم حاجة محمّلة لحم، فده برضه حاجة يعني بتعجبني جدًا في المولر. كمان من ضمن مميزاته إن هو على 60 يوم تقدروا تذبحوا اللهم بارك أنا ذبحت 60 يوم كنت ذابحاه 4 كيلو، هو بيوصل ممكن 3.5 3.700 4 كيلو يعني على حسب طبعًا الأكل بتاعه وعلى حسب يعني من نوع البطة اللي أنتم تكونوا جايبين يعني نوع نضيف، فعشان كده أنا بالنسبة لي بيجيب يعني وزن حلو في وقت قليل أكتر كمان من المسكوفي، زي ما قُلت لكم كده على 60 يوم تقدروا تذبحوا 4 كيلو، فلو أنتم هتجيبوه لرمضان فيبقى يا دوبك كده على رمضان هيبقى يعني زي الفل وممتاز، طبعًا هو علميًا الوقت بتاعه تسيبوه لحد 70 يوم، تقدروا تسيبوه آخر حاجة، آخر حاجة 90 يوم وبأكد على ده وهأكد عليها في كل فيديو، ما يتسابش بعد ال3 شهور عشان بيفرّغ يا جماعة ووزنه بينقص كتير جدًا، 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 تبقى أنتم مثلًا وازنينه 4 كيلو، تيجوا بعد ال3 شهور توزنوه ممكن ينزل ل3.5 أو 3 كمان، فيعني حرام بيرجع يخس ومش هيزيد تاني، فيبقى أقصى حاجة هتسيبوها هي يعني الطبيعي بتاعه إن هو مثلًا 75 يوم اللي هو شهرين ونُص. تقدروا تذبحوه من عُمر الشهرين عادي ما فيش فيه مشكلة خالص، لكن أقصاها هتسيبوه هو طَب إزاي بقى نأسِّس البَط المولر علشان يجيب معانا وزن عالي؟ كمان بس عايزة أقول لكم قبل ما نتكلّم في النقطة دي، إن البَط المولر مناعته قوية،
مناعته أقوى من مناعة البط المسكوفي. البط المسكوفي بيتعب كتير أوي وهو صغير وبيحتاج مراعية وتدفئة جامدة جدًا. البط المولر ما شاء الله مناعته يعني أقوى بكتير ومناعته قوية برضه، هيحتاج تدفئة برضه وهو صغير عشان تكونوا فاهمين، بس مش محتاج مراعية زي البط المسكوفي كده يعني بيبقى محتاج تدفئة جامدة ومحتاج إن أنتم تراعوه مراعية جامدة لإن هو بتبقى مناعته ضعيفة. لكن البط المولر ما فيش الكلام ده، مناعته قوية، فاللي عايز بقى يعني حتى أول مرّة الناس اللي عايزة تجيب وتربي بلاش تجيب في البط اللي هو بتبقى مناعته ضعيفة وحساس زي البط المسكوفي، خلّيكم في البط المولر مناعته قوية، وزن كبير، بيكبر بسرعة، فبيحوّل معاكم يعني إيه، لحم بسرعة. بس برضه هو من عيوبه إن هو ما بنقدرش نعمل منّه سُلالة، يعني مش زي المسكوفي. المسكوفي ميزته إن هو يقدر إن هو يبيض، في منّه بيرقد وفي منّه ما بيرقدش، لكن البيض بتاعه بيكون مخصّب ونقدر نطلّع منّه سُلالة في البيت لو إحنا عايزين يعني يكون عندنا بط باستمرار. إنّما البط المولر ده مُهجَّن من ذَكَر مسكوفي ومن أنثى فرنساوي أو بكيني، وده بيتعمل في الشركات وفي المعامل فقط وإحنا نروح نشتريه كتاكيت. فيبقى معنى كده إن إحنا كل مرّة هنحب إن إحنا نربّي فيها بَط، هنروح نشتري فيها كتاكيت بَط، ما نقدرش نجيب ونقول إحنا هنربّيه عندنا في البيت ونجيب ذَكَر وأنثى ويعني ذَكَر وأنثاية ويجيبوا لنا بقى بيض وكتاكيت تاني وما فيش الكلام ده. ما تقدروش تعملوا منّه سُلالة عندكم في البيت. ده بعكس طبعًا المسكوفي، ده أنا شايفاه إن هو يعني عيب من عيوب البط المولر، عشان أقول لكم كل حاجة من ضمن العيوب ومن ضمن المميزات. طب تعالوا أقول لكم بقى إزاي نأسسه البط المولر ده يعني أساسيه علشان خاطر يجيب معاكم الوزن الكبير ده، إن هو أساسيه علف، ثم علف، ثم علف. يعني باكلمكم بأمانة وبصراحة، علف، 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 لازم ياكل علف. ولو تقدروا على العلف الصافي يبقى كده زي الفل، ما قدرتوش على العلف الصافي يبقى على الأقل، على الأقل هو أول شهر بياكل علف بروتين 23% من أول يوم بييجي فيه، وأول يوم بييجي فيه إحنا بنكون مدفيين المكان وبنستقبله على معلقة عسل أسود في المَيّة أو على محلول معالجة الجفاف زي الفراخ البيضا بالضبط، وبياخد برضه تحصين نفس زي برضه الكتاكيت بتاعة الفراخ البيضا بالضبط لمّا بنجيبها أو أي كتاكيت تانية بندّيها تحصين لمدة 3 أيام أو 5 أيام، وبعد كده بيبتدي ياكل العلف، ونبتدي نحط له بقى فيتامينات أو نحط له فيتامين أ، د، 3 ه أو نحط له كالسيوم أو نجيب صدف من عند أي علاف يعني بيبقى عنده صدف وبودرة بلاط، بنحط لهم طبق كده في تحديقة بعد الشهر. يعني ياكل أول شهر العلف اللي هو التركيز 23 من بعد التركيز 23 بنبتدي نغيّره وبنحط تركيز 21% والمفروض إن هو يمشي عليه كمان الشهر التاني يعني. لكن لو أنتم عايزين تخلّطوا فمش قبل شهر ونُص. مش قبل شهر ونُص والكمية العلف تكون أكتر من العيش بقى المكسّر أو من الدشيشة وما تكتّروش أوي الدشيشة لإنها برضه بتجيب دهون. ف العلف الأساس علشان كمان العلف بيكون فيه البروتين العالي، وبيكون فيه نسبة كالسيوم برضه وأملاح معدنية علشان ما ييجيلهمش افتراس، لإن برضه البط المولر طبعًا المسكوفي أكتر من المولر بكتير في حتة الافتراس. المولر أقل، ولكن لو إحنا يعني غيّرنا في النظام الأكل بتاعه، فممكن برضه يبتدوا يشدّوا ريش بعض، فالأحسن إن هو يكون بياكل علف، نبتدي نحط لهم بقى شوية ملح من ملح الطعام ده، نُص معلقة مثلًا على المَيّة مرّتين في الأسبوع، نجيب فيتامينات وأملاح معدنية ونحطها على العلف علشان برضه ما ييجيلهمش حتّة الافتراس. وطبعًا يا جماعة نتأكد إن العلف يكون من مصدر كويس، يكون نوع كويس علشان ما نجيبش علف أو بمعنى أصح يعني نكلّف نفسنا ونيجي ندّيهم ونلاقيهم مش بيجيبوا وزن كويس، بتبقى في مشكلة في الأعلاف. الأعلاف ما تبقاش متخزّنة، ونتأكد برضه إن البط ما عندوش إسهال، يعني دايمًا كده نتابع كده الطيور بتاعتنا دايمًا بعينينا ونتأكد إن البط ما عندهمش إسهال، لإن لو عندهم إسهال الوزن بتاعه بيقل أو ما بيزيدش، تلاقيه بياكل كتير ومش بيزيد. طبعًا المَيّة ثم المَيّة ثم المَيّة، البط روحه في المَيّة، ما نقلّلش خالص المَيّة وبرضه نحاول على قد ما نقدر إن إحنا ما نجوّعهمش، لإن برضه ظاهرة الافتراس اللي بتيجي بتبقى برضه ناتجة عن الجوع أو نقص المَيّة، يعني نقص الأكل أو نقص العلف يعني أو نقص المَيّة، فنحاول على قد ما نقدر إن إحنا نحط لهم وفي ناس بتحط لهم الأكل مفتوح على طول، يعني بنحط الأكل قدّامهم 24 ساعة، وفي ناس بتعملها على وجبات، على 3 وجبات الصبح والضهر وبالليل قبل ما يناموا يعني. طبعًا الإضاءة برضه ما تبقاش قوية أوي، البط برضه بيحب يهدى ويحب يهضم، وخاصةً بالليل تبقى إضاءة كده ضعيفة عشان برضه يعني البط ما يبقاش يعض في بعضه، لإن لمّا تبقى الإضاءة قوية بيبقى برضه في افتراس. فناخد بالنا يا جماعة من موضوع الأكل، إن هو لازم يكون في علف علشان ما نبتديش نأكّل أكل، وخدوا بالكم في يعني أكل أو حاجات بتبطّئ التحويل أو بتبطّئ إن هو يبقى ليه وزن، وتقولي أنا البط بياكل كتير وما بيكبرش عشان أنتِ مش حاطة له علف، ما هو مش هنحط مثلًا برسيم وخضرة بواقي أكل البيت وبس.
ده بيكون كده وجبة مثلًا في نُص النهار أو في وسط أكله، لكن في الأساس هو لازم يكون علف، علف ثم علف ثم علف علشان تاخدوا منّه وزن كويس، يعني البط المولر ده هو بط تسمين، عشان يجيب معاكم تسمين ووزن كويس زي الفراخ البيضا كده مثلًا لمّا بتجيب يعني بتبقى هي فراخ تسمين، عشان تجيب وزن كويس يبقى لازم تاكل علف، برضه البط المولر ده لازم ياكل علف، هتحطّي له بواقي أكل البيت وكل حاجة أو ممكن تخلّطي له حاجات تانية، لكن مش هي دي الأساس، الأساس هي وجبته إنها لازم تكون فيها علف، يبقى هنأكّله علف على الأقل لحد شهر ونُص أو شهرين، ومن بعد الشهرين الشهر التالت بقى لو أنتم هتسيبوه للشهر التالت لو أنتم مش هتذبحوا يعني على عُمر الشهرين، ممكن بقى تبتدوا تخلّطوا، هنحط كسر فول على عيش مدشوش على دشيشة، والأكترية بتاعتهم تكون علف، في نُص النهار ممكن تقطّعوا لهم بقى خضرة أو بواقي أكل البيت أو هرس البيت الكلام ده، برضه بياكلوه زي الفل ما فيش مشكلة ما بيقولوش لأ، لكن زي ما قُلت لكم كده هو الأساس العلف علشان الافتراس، علشان فيه بروتينات، علشان فيه تركيبة معيّنة إحنا أكيد مش يعني مش عارفين إيه هي تركيبته اللي فيها فيتامينات وأملاح وحاجات معيّنة كده هم لازم بيستفيدوا بيها عشان يحوّلوا معانا ويجيبوا معانا الوزن الكويس، يبقى لازم يكونوا واكلين علف. تقريبًا كده أنا قُلت لكم كل حاجة على تربية البط المولر، ما ننساش موضوع الفيتامينات أ، د، 3 أهي، والكالسيوم كل فترة، أملاح معدنية لازم عشان الافتراس كل أسبوع مثلًا، الطبق يكون طبق تحديقة تكون محطوطة فيه بودرة بلاط، شوية رمل، وكمان الصدف بتاع اللي هو اللي بيتجاب من عند العلاف يعني، ده صدف بحر على فكرة، برضه بياكلوه، كل ده برضه فيه كالسيوم علشان ما ييجيلهمش كُساح، نهتم جدًا بموضوع إن إحنا نبُص على موضوع الإسهالات، عشان برضه الإسهالات من أحد أسباب إن هو ممكن البط يحصل له كُساح وتلاقيه رقد كده في الأرض وقعد ما اتحركش خالص يعني. دي كده كانت كل حاجة تقريبًا يعني أنا فاكراها عن البط المولر، أي سؤال خاص بالبط المولر أو أي نوع بط أو أي نوع طيور، يعني أي حاجة أنتم عايزينها ابعتوها لي في التعليقات إن شاء الله أرُد عليكم، ولو عندكم أي حاجة عايزيننا نتكلم فيها أو نربيها مع بعض برضه ابعتوا لي في التعليقات إن شاء الله، أنا هارُد على الكل. ما تنسوش لو وصلتوا معايا بقى للنهاية، وصلتوا معايا للفيديو ده لنهاية الفيديو ده، اعملوا لي بقى لايك، اشتراك، وفعّلوا زر الجرس للكل علشان يوصلكم إشعار بكل فيديوهاتنا الجديدة. وما تنسوش كمان تعملوا share عشان الshare بيفيد الغير. أشوفكم على خير إن شاء الله في الفيديو اللي جاي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.